يا أيها الناس، أين المفر؟ البحر من ورائكم والعدو أمامكم. جملة نسبت لطارق بن زياد عند فتح الأندلس. فهل حقا قام ابن زياد بإحراق السفن ليكسب ثقة جنوده؟ جملة اختلف حولها المؤرخون والكتاب، فما صحتها؟ والأهم من ذلك، هل هي منطقية؟ في سلسلة أوهام تاريخية نوضح لك الحقائق كاملة، فرافقنا في هذا الفيديو لنسرد لك القصة من الألف إلى الياء. قصة فتح الأندلس. بدأ موسى بن نصير حملته العسكرية لفتح إفريقيا عام 78 للهجرة. ابن نصير استكمل فتح شمال إفريقيا ولم يتبقى أمامه إلا مدينة سبتة المغربية، ليقرر حاكم مدينة سبتة يوليان بالاتفاق مع ابن نصير تسليم المدينة مقابل حماية مدينته وملكه، ومقابل الانتقام من عدوه اللدود لوذريق الذي يجلس على عرش القوطيين في إسبانيا. المستشرق رينهارد دوزي وصل إلى أن الإقليم الذي كان يحكمه يوليان كان يتبع لدولة بيزنطة ثم استقل عنها. في تلك الفترة لمع نجم لوذريق أو ما يعرف برودريغو في إسبانيا، بعدما قام بثورة على حاكم غيطشة واستولى على الحكم منه. وقتها حاول يوليان صديق حاكم غيطشة التصدي للوذريق، لكن محاولته باءت بالفشل، لتكون تلك الحادثة أحد أسباب الاتفاق بين يوليان مع موسى بن نصير. وتقول مصادر تاريخية أخرى أن الملك لوذريق اغتصب ابنة يوليان الأميرة فلوريندا، ليقسم يوليان على الانتقام من رودريغو بأي شكل كان. وبحسب قول المؤرخ ابن عذاري، إن غضب يوليان من فاحشة ابنته كان السبب بفتح الأندلس. أعجب موسى بن نصير بعرض يوليان، وبعد استطلاع إسبانيا أرسل طارق بن زياد ليجهز الحملة. واتفق الحاكم يوليان مع ابن نصير على نقل طارق بن زياد وجنوده بسفنه إلى إسبانيا على هيئة تجار، ليجتمع جيش طارق بن زياد في جبل كالبي الذي سمي فيما بعد بجبل طارق، وذلك في عام 92 للهجرة. حرق السفن والخطبة العصماء. حادثة حرق السفن من قبل طارق بن زياد اختلف المؤرخون حول صحتها، ولا بد هنا من التنويه أن ظاهرة حرق السفن ظهرت لأول مرة بحسب المؤرخ الدكتور في علوم التاريخ محمود علي مكي عندما أمر القائد الفارسي وهرز بإحراق أسطوله عندما ساعد سيف بن ذي يزن على تحرير اليمن والتغلب على الأحباش. كما شهد التاريخ واقعة مماثلة في التاريخ الإسباني قام بها أحد قادة الإسبان عند غزو المكسيك. أما حادثة حرق السفن لطارق بن زياد فقد ظهرت بعد 3 قرون من فتح الأندلس عند 3 مؤرخين، وهم ابن كردبوس والإدريسي والحميري. ابن كردبوس قال في روايته: ذهب طارق بن زياد نحو قرطبة بعد أن أحرق السفن، وقال لجنوده: قاتلوا أو موتوا. وينقل عن الإدريسي قوله: تم تسمية جبل طارق بهذا الاسم لأن ابن زياد جاز بمن معه من البربر وتحصنوا بهذا الجبل. وأردف قائلا: أحس ابن زياد عدم ثقة العرب به، فقام بإحراق السفن ليكسب ثقتهم. أما الحميري فقد ورد عنه حرفيا ما ورد عن الإدريسي، لكن الباحث الفلسطيني في التاريخ عمر راجح شلبي أكد عدم صحة هذه الروايات. واستعرض شلبي تناقضات هذه الروايات من كتابات المؤرخين أنفسهم، وكان أولها أن غالبية جيش طارق بن زياد كان من البربر، وعدد العرب قليل داخل جيشه، مما يجعل من إمكانية إقدام ابن زياد على إحراق سفنه إمكانية ضئيلة جدا. كما لا يمكن لقائد عسكري فذ كابن زياد أن يحرق سفنا سيحتاجها بعد النصر. وفوق ذلك كله لم يكن الخليفة الأموي ليسمح بذلك، لأنه يعتبر إسرافا للمال والوقت، ومن الممكن أن يقلب النصر العسكري لهزيمة. ومن المواضيع التي اختلف عليها المؤرخون الخطبة الشهيرة التي قالها طارق بن زياد عندما بلغه خبر اقتراب الملك لوذريق بجيشه من جبل طارق، حيث قال: يا أيها الناس، أين المفر؟ البحر من ورائكم والعدو أمامكم، وليس لكم والله إلا الصدق والصبر، واعلموا
أنكم في هذه الجزيرة أضيع من الأيتام على مأدبة اللئام. وبالرغم من جمال هذه الخطبة وإشادة الروايات العربية والإسلامية بها، إلا أن المؤرخين العرب الأوائل لا يشيرون إليها، وهي أكثر ظهوراً في كتب الأدباء المتأخرين. الاختلاف جاء في أن هذه الخطبة بكونها قطعة أدبية رائعة، إلا أنها صعبة على طارق ذي الأصول البربرية، والذي يعتبر حديث العهد باللغة العربية وصياغتها بهذه الجودة، ومن الصعب أيضا على رجاله البربر فهمها. وبالنظر لهذه الوقائع التاريخية وروايات المؤرخين، برأيك هل حقا قام طارق بن زياد بإحراق السفن وقال خطبته الشهيرة، أم أن لا شيء من ذلك حدث؟ وهل تعرف معلومات تاريخية خاطئة أيضا؟ أخبرنا ذلك في التعليقات.